درس جديد من دروس الكيمياء بالنسبة للجدل المشترك العلمي خيار فرنسية. إذا الدرس هو لو موديل دو لاتوم، يعني نموذج الذرة. إذا في هذا الدرس كاين شي مفاهيم اللي فايت لكم تعرفتوا عليها في السنة الثالثة إعدادي، ومفاهيم اللي غادي نشوفوها هذا العام. إذا غادي نبداو أول حاجة ليفولوسيون دو موديل دو لاتوم، يعني تطور مفهوم ولا نموذج الذرة. يعني غادي نهضروا شوية على تاريخ الذرة، بعد غادي نشوفوا لا ستركتور دو لاتوم، يعني المكونات ديال الذرة. فايتنا تعرفنا على مكونين هما لي زيليكترون و النوايو. اذا دابا غادي نشوفوا مكونات اخرى. من بعد غنشوفوا لا ريبريزونطاسيون دو لاتوم، يعني كيفاش نمثل الذره بواحد الرمز، واحد سامبول، ولا بالضبط كيفاش نمثل النواه ديال الذره. بعد غادي نشوفوا لا شارج دو لاتوم، يعني الشحنه ديال الذره. بعد لا ماس دان اتوم، يعني الكتله ديال هاد الاتوم، ونتعرفوا على ليليمون شيميك شنو كنقصدوا به. واخر حاجه غادي نشوفوا لا ريبارتيسيون الكترونيك، يعني التوزيع الالكتروني، طبيعه الحال ديال الالكترونات. نبداو بليفولوسيون دو موديل دو لاتوم، يعني التطور ديال هذا المفهوم ديال الذره عبر الزمن. اذا هاد لاتوم، هاد لا نوسيون داتوم ماشي عاد بان لينا دابا، ولكن راه من ما قبل الميلاد هما كيهضروا عليه. اذا غادي نعطيكم واحد لمحه مختصره على على التاريخ ديال الذره، لان في الحقيقه الا بغينا نهضروا عليها ونعطيوها حقها راه غادي يجي الفيديو طويل بزاف. اذا اول عالم اللي هضر على الذره هو ديموكريت في 400 سنه ما قبل الميلاد. اذا قال بان راه الذره راه جميع المواد راه يمكن تقسيمها، واخر جزء اللي ما يمكنناش نقسموه سماه بالذره اتوموس داك الساعه باليونانيه. واتوموس كتعني بان واحد الشيء اللي غير قابل للتقسيم، وقال بان الماده راه هي ديسكونتينيو، هي غير مستمره، يعني فيها فراغات بين هذه الذرات. ولكن كان في نفس الوقت واحد العالم اخر اللي سميتو ارسطوط اللي كيقول لا، راه الماده مستمره ويمكن تقسيمها الى ما لا نهايه. بطبيعه الحال كانوا مؤيدين للديموكريت ومؤيدين لارسطوط، ولكن ارسطوط كانوا المؤيدين ديالو اكثر من ديموكريت، وداك الساعه ما كانوا لا تجارب لا والو باش يدافع على النظريه ديالو. اذا في 1803 بان واحد العالم دالتون اللي قال بان يعني عاود جبد هذا المفهوم ديال الذره ديال ديموكريت، وقال بصح راه جميع الاشياء راه تتكون من ذرات، يعني من دي زاتوم. هاد لي زاتوم هما كوم دي سفير، يعني بحال كريات لي انديفيزيبل، يعني غير قابله للانقسام. وعطى بعض رموز الذرات، يعني هو اول واحد عطى الرموز ديال الذرات. مثلا الاكسجين عطاها او، الهيدروجين اش، اكسترا. من بعد بان العالم تومسون في 1897 هو اول من يعني برهن على شي حاجه بالتجربه، لان ما قبل تومسون كان غير نظريات. اذا تومسون دار واحد التجربه اللي اكتشف بها راه كاين الكترونات. اذا كاين واحد الالكترونات مشحونه بشحنه سالبه، وعطى واحد الموديل دو لاتوم، يعني عطى واحد النموذج ديال الذره. فاش كنقولوا نموذج يعني كيعطيوها واحد النموذج اللي قريب للواقع ديال الذره، يعني كي دايره هاد الذره، لان ما كنشوفوهاش وما يعني خصنا نعطيو نماذج باش نتصوروا كيفاش دايره هاد الذره. اذا قال بان هاد الذره راه دايره راها واحد يبول اللي هي بوزيتيف، اللي كامله هاد الماتيير هاد الشيء بوزيتيف، وفيها دي زيليكترون اللي هما نيجاتيف. من بعد جاء ريدرفورد في 1909 اللي برهن على الوجود ديال النواه. اذا راه قال بان راه هاد النموذج ديال تومسون غلط، وبان راه النواه، راه الذره فيها النواه في الوسط، يعني ماشي بحال هكا، يعني هاد الشحن الموجبه
موزعه على هاد الذره كامله، ولكن لا، راه كاين نوايو يعني النواة في الوسط، وكاين وبرهن بان هاد لاتوم كامله عندها اون ستركتور لاكونير. اش كنعني بستركتور لاكونير؟ يعني بنيه فراغيه، ان كاين الفراغ، كاين لو فيد اونتر لو نوايو اي لي زيليكترون، يعني كاين هنايا فراغ بيناتهم، ماشي بحال هنا. من بعد وعطى واحد الموديل اللي كنسميوه موديل بلانيتير. يعني شنو كيعني؟ بحال المجموعه الشمسيه، يعني النوايو هي بحال الشمس، ولي زيليكترون هما الكواكب اللي كيدوروا على هاد الشمس. من بعد في 1913 جا بوهر باش يقولنا بان بصح كاين نوايو، كاين لي زيليكترون اللي كيدوروا على هاد النوايو، ولكن هاد لي زيليكترون راه ماشي كيدوروا عشوائيا في هاد المدارات حول النواة، ولكن كيدوروا في دي كوش، يعني في طبقات، ولا كنسميوهم دي زوربيت بيان ديفيني. يعني راه ما يمكنش الالكترون يكون هنا ولا هنا، يعني راه كيكون في واحد المدارات اللي هي محدده، وان داك المدار يقد يكون فيه الكترون ولا جوج ولا ثلاثه، يعني على حسب قواعد اللي هو عطاهم لينا. واخيرا عندنا العالم شرودينغر في 1925 قالنا بان راه ما يمكنش نهضر انا على هاد لي زوربيت ولا على هاد لي كوش فين كاينين لي زيليكترون. قالنا بان هاد الالكترونات اللي كدور بسرعه كبيره جدا ما يمكنش انا نعرفها واش هنا ولا هنا ولا هنا. اذا شنو عوض هاد لي زوربيت هادو؟ عوضهم باحتمال وجود الالكترون، كنسميوها بروبابيليتي ديكزيستونس ديليكترون. يعني كنهضروا غير على الاحتمال، كنحسبوا غير شحال الاحتمال انه يكون في هاد البلاصه، ولا الاحتمال يكون في هذه البلاصه، لانه كيدور بواحد السرعه كبيره جدا. اذا الحاجه فاش كدور بواحد السرعه كبيره ما كنقدش نحدد المكان ديالها، وشنو كتخلي لي واحد السحابه الكترونيه. اذا هنايا كاين، ما كنبقاوش نهضروا على لي زيليكترون، ولكن كنهضروا على نيرج الكترونيك، يعني سحابه الكترونيه، وكنهضروا على الاحتمال، يعني كندخلوا هنايا البروبابيليتي، وكنسميو هذا الموديل اكطويل، يعني النموذج الحالي، يعني هو اخر نموذج تعطى للذره لاتوم، ولا كنسميوه لو موديل بروبابيليست، يعني نموذج ديال الاحتمال، يعني كيهضر غير على احتمال وجود الالكترونات. اذا هاد النماذج بثلاثه الاخرين، سواء النموذج ديال ريدرفورد ولا بوهر ولا شرودينغر، اذا هما ما كينكروش بان راه متفقين هما كاملين بان في النموذج ديالهم ان راه كاين نوايو اوتور دو لاكيل تورن دي زيليكترون، يعني كاين نواه وكيدوروا عليها الالكترونات، ولكن هما شنو اللي مختلفين عليه؟ ان الطريقه ديال الالكترونات، التواجد ديال الالكترونات. اذا هذا رودرفورد كيقول بانها كدور مثل ما تدور الكواكب حول الشمس. بوهر كيقول لا، راها كتدور في مدارات محدده، يعني ما يمكنش تكون في اي مكان، هي كتكون في واحد دي زوربيت بيان ديفيني، يعني محدد لها، ويقد يكون اكثر من الكترون في كل اوربيت. اما شرودينغر حيد كاع هو هاد المفهوم ديال المسار ولا لوربيت ولا فين غادي يدور الالكترون، وعوضوا بالبروبابيليتي ديكزيستونس ديليكترون، يعني غير احتمال ان يكون الالكترون في واحد المكان محدد. في الحقيقه هاد لو موديل دو بور لقى واحد النجاح كبير وفسر بزاف ديال الاشياء، لكنه لقى صعوبه ان يفسر بعض الظواهر الفيزيائيه. ولكن هذا ما كيمنعش اننا نتعرفوا على هذا النموذج ديال بوهر وعلى القواعد اللي حطها لنا بوهر في النموذج ديالو، ونفسروا بها بزاف ديال الظواهر. وهذا النموذج ديال شرودينغر اذا هو النموذج المعتمد حاليا، وهو اللي كنسميوه لو موديل اكطويل. قلت لكم اهم الحوايج ولا المراحل اللي مرات منهم الذره من ما قبل الميلاد حتى الوقت ديالنا الحالي.
اذا بالنسبه لديموكريت قالنا بان لا ماتيير هي كومبوزي دو بارتيكول انديفيزيبل اللي سماها اتوموس هي لاتوم. بالنسبه لدالتون في 1803 عطانا بان لاتوم est une sphère simple et indivisible semblable à une boule de billard. يعني هي بحال شي بول دو بيار. وعطانا دي ريبريزونطاسيون دو لاتوم بار دي سامبول. يعني هو اول ما نعطى اننا نعطيو رموز للذرات. بالنسبه لتومسون يعني هو برهن على ليكزيستونس دي زيلكترون، على الوجود ديال الالكترونات، وعطانا الموديل ديالو اللي هو اون بول دو شارج بوزيتيف incrusté de particules de charge négative اللي هما les électrons. بالنسبه للموديل دو ريذرفورد اذا عطانا ليكزيستونس دو نوايو. اذا ما خلاش هاد الشحن موزعه على لاتوم كامله، ولكن قلنا بان النوايو راه كتكون في الوسط. وقالنا بان لاتوم هي ستركتور لاكونير يعني فراغيه، فيها الفراغ ما بين الالكترونات والنواه. Là, on le modèle dialogue. Les électrons tournent autour du noyau comme des planètes autour du soleil. يعني بحال الكواكب حول الشمس. إذا من بعد جا بوهر وقالنا بأن هاد les électrons tournent autour du noyau sur des orbites ولا des couches bien précises. يعني ما يمكنهم يدوروا إلا في مدارات اللي هي محددة. وآخر نموذج ولا لو موديل دو شرودينغر اللي قالنا فيه بأن يعني بدل هاد المفهوم ديال لي زيلكترون بنياج الكترونيك اوتور دو نوايو. يعني كاين واحد السحابه الكترونيه و il remplaça la notion d'orbite par la probabilité de présence des électrons autour du noyau. يعني بدلنا هذا المفهوم ديال المسارات باحتمال وجود الالكترون حول النواة، واللي كنسميوه لو موديل اكطويل ولا لو موديل دو شرودينغر. إذا نمروا لا ستركتور دو لاتوم. إذا كنعرفوا بأن لاتوم est constitué par des noyaux autour de laquelle tournent des électrons. يعني من نواة اللي كيدوروا عليها الكترونات. ولكن المفهوم جديد هذا العام ان لو نوايو عرفتيني النواة راه هي بدورها كتكون من دي بروتون اي دي نوترون. إذا هاد لي بروتون و لي نوترون كنسميوهم ب لي نوكليون. لي نوكليون هما لي بارتيكول مناش كتكون نوايو. يعني باش كيتميزوا هاد لي بروتون؟ كيتميزوا بان عندهم واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف. يعني لا شارج كنرمز لها بكيو بي يعني بروتون اللي كتساوي بلس او. يعني كل بروتون عنده بلس او، يعني كيحمل واحد الشحنه كهربائيه اللي هي موجبه وكتساوي 1.6 في 10 ناقص 19. اذا هاد 1.6 في 10 ناقص 19 كولومب هي القيمه ديال هاد الشحنه اللي كنرمزوا لها ب او. يعني بلاصه كل مره ما نعاودو نكتبوا هذا العدد اللي طويل كنكتبوا بلاصتو او اللي كنسميوه لا شارج اليمونتير. ولا ماس دو بروتون يعني الكتله ديال هاد البروتون هي 1.673 في 10 ناقص 27 كيلوغرام. يعني هذه هي الكتله ديال لي بروتون. بالنسبه لي نوترون، اذا لي نوترون لا شارج ديال نوترون النوترون لا شارج ديالو راها 0 كولومب. يعني راه نوتر، راه جايه من النون ديالو نوترون. يعني راه نوتر، يعني عنده واحد لا شارج اللي هي 0 لا شارج نول. بالنسبه للماس ديالو هي 1.675 في 10 ناقص 27 كيلوغرام. اذا الا لاحظتوا هاد لي ماس هادو راه تقريبا متساويين ما بين البروتون و نوترون. يعني الا خدينا جوج الاعداد مورا الفاصله كنلقاوهم بانهم راه متساويين. يعني كاين واحد الاختلاف اللي هو بسيط بيناتهم. ولا لاحظنا هاد الكتله راها صغيره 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 بزاف، راها 10 أس ناقص 27 يعني 0.0027 مره. يعني شي حاجه اللي صغيره بزاف. بالنسبه للزيلكترون، لي زيلكترون راه كيفكم تعرفتوا عليهم بان لي زيلكترون عندهم واحد لا شارج اللي هي نيجاتيف واللي كتساوي موان او. يعني لا شارج ديال الالكترونات هي دائما سالبه كتساوي ناقص، وهاد او راها 1.6 في 10 ناقص 19.
يعني راه متساويه من حيث القيمه مع لا شارج دي بروتون. ولكن هذا عنده لي زيلكترون عندهم اون شارج اللي هي نيجاتيف، لي بروتون عندهم واحد لا شارج اللي هي بوزيتيف. وبالنسبه لا ماس ديلكترون هي 9.1 فاش ناقص 31 كيلوغرام، اللي هي صغيره بزاف. ولكن مقارنه بهاد بلي نوترون البروتون راه لا ماس ديال ديال لي بروتون لي نوترون راه كبيره بزاف بالنسبه لا ماس ديال الالكترون. اذا هاد النوايو، هاد النواه مناش كتكون؟ قلنا كتكون من دي بروتون اي دي نوترون. وهاد لي بروتون ونوترون كنسميوهم دي نوكليون. وعاد هنايا كاينين دي زيلكترون. اذا هاد الدوران ديال لي زيلكترون الا رسمتهم في دي زوربيت راني كنهضر على الموديل دو بوهر. الا رسمت نياج الكترونيك يعني ما حددتش فين الالكترون ولكن كاينه غير نياج الكترونيك، راني كنهضر على لو موديل اكطويل ولا لو موديل دو شرودينغر. بعض التسميات ديال نومونكلاتور اللي ضروري خاص كل تلميذ يكون عارفهم. اذا فاش كنهضروا على لو نومبر دو ماس، يعني لو نومبر دو ماس سي لو نومبر دو نوكليون كونتوني دون ان نوايو. يعني كنحسبوا هاد لي نوكليون اللي كاينين في النوايو كاملين، يعني كنحسبوا لي بروتون ولي نوترون، هاد العدد ديالهم هو اللي كنسميوه نومبر دو ماس. وباش كنرمزوا ليه با. بالنسبه للنومبر دو شارج، يعني فاش كنهضروا على نومبر دو شارج راه هو لو نومبر اتوميك، هو داك زد اللي كنتو كتستعملوه في السنه الماضيه. اذا هاد زد سي لو نومبر دو شارج واللي كنسميوه نومبر اتوميك، واللي هو لو نومبر دو بروتون، يعني هو العدد ديال لي بروتون اللي كاينين في هاد اللي كاينين في النوايو. باغ اكزومبل هنايا كاينين 3 بروتون. اذا شنو كندير؟ كنكتب زد est égal 3. يعني le nombre de protons est égal 3. بالنسبة للنومبر دو نوترون، إذا قلنا هي لو نومبر دو ماس، هي اللي كتجمع ما بين لي بروتون و لي نوترون، يعني العدد ديالهم بجوج هو اللي كنسميوه باغ اكزومبل هنايا في هذا المثال غنحسب كلشي 1 2 3 4 5 6 7، يعني غنقول بان راه لو نومبر دو ماس هو 7. وعندي لو نومبر دو بروتون ولا لو نومبر دو شارج هو زد est égal 3. دابا الا بغيت لو نومبر دي نوترون، اذا شنو عندي هي نومبر دو ماس هي نومبر دو بروتون بلس نومبر دو نوترون، يعني هي زد هي نومبر دو بروتون بلس ان هي لو نومبر دو نوترون. يعني شنو غادي تكون عندي لو نومبر دو نوترون؟ هي موان زد. اذا هي اللي كتبت لكم هنايا لو نومبر دو نوترون كنرمزوا لها بان اللي هي لو نومبر دو ماس موان لو نومبر دو شارج ولا لو نومبر اتوميك. إذن خصنا نردو البال لواحد الحاجه، بان دون ان اتوم il y a autant de protons que d'électrons. يعني هاد لي بروتون هنايا اللي كاينين في وسط نوايو باغ اكزومبل هنايا 3، يعني كنعرف بان شحال كاين ديال لي زيلكترون هنايا، راه كاينين 3 زيلكترون اللي كيدوروا على هاد لو نوايو هذا. يعني فاش كنعرف لو نومبر دو بروتون راه اوتوماتيكمون خصني نعرف لو نومبر ديال لي زيلكترون، يعني النومبر هنا ديال لي زيلكترون راه 3. دابا ندوزو لغوبريزونطاسيون داتوم، يعني كيفاش نمثل هاد لاتوم ولا كيفاش نمثل في الحقيقه النواه ديال هاد النوايو دو لاتوم. يعني كنكتب الرمز ديال لاتوم وكندير هنايا العدد، هنايا الرمز اكس، يعني بصفه عامه كما كانت هاد لاتوم. اذا كانت ليدروجين غنعوض هاد اكس ب اش، كانت اكسجين غنعوض ب او اكسيتيرا، يعني بلي سامبول ديال لي زاتوم. بالنسبه لا سي لو نومبر دو ماس، يعني داك لو نومبر دي نوكليون اللي كاينين في الاتوم، كندير العدد ديالو هنا الفوق، وهنا كندير لو نيميرو اتوميك، يعني لو نومبر دو بروتون كنكتبو هنايا. وبالتالي فاش كنكتب لو نومبر دو ماس و لو نيميرو اتوميك كنعرف داك مناش كتكون، يعني كنعرف المكونات بالضبط ديال لو نوايو دو لاتوم. ناخذ اكزامبل
ناخذ الكلور. اذا الكلور عندنا هنايا 17 وهنا 35. شنو كتعني 17؟ سي لو نيميرو اتوميك وهذا، وهاد 35 سي لو نومبر دو ماس، يعني لو نومبر دو نوكليون. اذا شنو طلبوا منا هنايا؟ طلبوا منا لو نومبر دو بروتون. اذا شنو هو لو نومبر دو بروتون ديال لاتوم دو كلور؟ هو 17، لان هادي راه سي لو نيميرو اتوميك، هو لو نومبر دو بروتون. اذا هنايا 17. بالنسبه للاتوم دو فور، يعني لو نومبر اتوميك في هاد ولا لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر اتوميك هو 26. بالنسبه لو نومبر دو نوترون، اذا باش نعرف هنايا لو نومبر دو نوترون شنو كندير؟ عندي هنايا هي لو نومبر دو ماس. اذا هنايا ان يعني لو نومبر دو نوترون سي موان زد، يعني لو نومبر دو ماس دو نوكليون كامل موان لو نومبر دو بروتون. اذا سي 35 moins 17 c'est 18. Et le nombre de neutrons c'est 18. En dessous l'atome de fer. Et dans le nombre de protons 26, on a le nombre de nucléons. Yani proton plus neutron c'est 56. Alors le nombre de neutrons c'est 56, c'est A moins Z. 56 moins 26. L'IA c'est 30. يعني le nombre de neutrons c'est 30. إذا إلا زادوا واحد الكاستيون إلا بغينا لو نومبر d'électrons في الكلور، في l'atome de chlore l'atome de fer. إذا لو نومبر d'électrons c'est le nombre de protons. إذا قلنا dans un atome il y a autant de protons que l'électron. dans un atome ماشي إيون ولا شي حاجة أخرى. إذا في الاتوم كيكون نفس العدد ديال لي بروتون هو العدد ديال لي زيليكترون. اذا لو نومبر ديال لي زيليكترون هو 17، وفي الحاله ديال لاتوم دو فير سي 26. اذا نمروا لا شارج دو لاتوم. بالنسبه لا شارج دو لاتوم يعني الا بغينا نعرفوا لاتوم لا شارج ديالها كامله خصنا نعرفوا لا شارج دي بروتون ولا شارج دي زيليكترون ولا شارج دي نيوترون. اذا بالنسبه لا شارج جلوبال دي بروتون، دابا ما كنهضروش على بروتون واحد اللي لا شارج ديالو هي بلس او، ولكن كنهضروا على لا شارج جلوبال دي بروتون. باغ اكزومبل الا كانوا عندي 3 بروتون شحال غيكون لا شارج دي بروتون كاملين؟ اذا لا شارج دي بروتون كتساوي بلس زد فوا او، يعني هاد زد لو نومبر دو بروتون فوا او. كان بروتون واحد راه بلس او، كان دو بروتون في نوايو سي بلس دو زو، كانوا 3 يعني على حساب العدد ديال لي بروتون. اذا كنضربوا العدد في او هي لا شارج توتال ولا جلوبال دي بروتون. بالنسبه لا شارج جلوبال دي زيليكترون، اذا قلنا راه كاين نفس العدد ديال لي بروتون هما ديال لي زيليكترون، وبالتالي شنو غادي تكون لا شارج دي زيليكترون سي موان زد او. الا عرفنا العدد ديال لي بروتون غنعرفوا العدد ديال لي زيليكترون تساوي معاه. اذا غادي يكونوا بحال بحال. اذا هذا غير لي بروتون غيكون عندهم واحد لا شارج جلوبال بوزيتيف ولي زيليكترون لا شارج جلوبال نيجاتيف. دابا الا بغينا نحسبوا لا شارج جلوبال دي نوترون، اذا عندنا قلنا بان كل نوترون لا شارج ديالو راها زيرو، يعني لا شارج جلوبال دي نوترون هي زيرو كولومب. وبالتالي الا بغينا نحسبوا لا شارج دو لاتوم، اذا لا شارج دو لاتوم اللي كنرمزلوها بكيو ان دو ا دو لاتوم ا، اذا هي لا شارج دي بروتون هي لا شارج ديال لي كونستيتيون ديالها ديال المكونات ديالها، هي لا شارج دي بروتون بلس لا شارج d'électrons plus la charge des neutrons. Les charges de protons c'est plus ZE, la charge des électrons moins ZE, ou la charge de neutrons c'est plus 0, plus ZE moins ZE c'est 0. وبالتالي la charge globale de l'atome c'est 0. ديما la charge globale de l'atome nulle. Donc كنقولوا بأن l'atome est électriquement neutre، يعني الذره متعادله كهربائيا. شنو كنعنيو بالكتريكومون نوتر؟ راه كاين عندها نفس الشحن الموجبه هما الشحن السالبه، وبالتالي ديما كتكون لا شارج ديالها راها زيرو. اذا
ناخذ واحد المثال بسيط ديال l'atome d'oxygène qui contient 8 électrons et 16 nucléons. لا بغينا نحددو لا شارج توتال دي زيليكترون، اذا عندي 8 الكترون يعني عندي لا شارج توتال دي زيليكترون سي موان 8 2. بالنسبه لا شارج توتال دي بروتون عندنا لو نومبر دو دي زيليكترون ايت ايغال لو نومبر دو بروتون، اذا عندي 8 الكترون الوغ هي 8 بروتون، وبالتالي لا شارج دو بروتون قلنا ديما بوزيتيف سي بلس 8 او. لا بغينا نحددو لو نومبر دي نوترون، اذا حنايا عندنا لو نوترون لو نومبر ديالهم هو لو نومبر دو نوكليون اللي كنسميوه لو نومبر دو ماس moins le nombre atomique Z هو le nombre de protons. Donc combien de nucléons dans l'atome d'oxygène? C'est 16 nucléons. Donc 16 moins Z. Z c'est le nombre de protons, c'est 8. Il y a 8 électrons et donc 8 protons. Donc le nombre de neutrons c'est 8. Donc بغينا نحدو la charge totale des neutrons. Donc la charge totale de neutrons راها toujours nulle. Donc la charge de neutrons c'est 0. Là, 0 coulomb. Coulomb, c'est l'unité de la charge. Donnez le symbole du noyau de cet atome. Donc, باش نحددو le symbole du noyau, نكتبو le symbole de l'atome, c'est O. وكنكتبو هنايا le nombre le nombre atomique ou là le nombre de protons c'est 8. ونكتبو هنايا الفوق le nombre de nucléons, le nombre de masse c'est 16. إذن هذا هو symbole de l'atome ou là du noyau de l'atome. إذا ندوزو دابا la masse d'un atome. إذا باش نحسب la masse d'un atome خصني نشوف la masse des constituants de l'atome, des protons, des neutrons et des électrons. إذا la masse de l'atome c'est Z fois MP، يعني العدد ديال لي بروتون فوا داك الكتله ديال البروتون واحد زائد العدد ديال لي نوترون في لا ماس ديال نوترون واحد زائد العدد ديال لي زيليكترون. قلنا العدد ديال لي زيليكترون هو العدد ديال لي بروتون، يعني زد فوا لا ماس ديال الالكترون. اذا هذه هي لا ماس ديال لاتوم بصفه عامه. دابا الا درنا واحد الاختزالات شنو كنديروا فيهم؟ كناخذوا لا ماس دو بروتون راه تقريبا كيساوي لا ماس دو نوترون، هي 1.67 في 10 ناقص 27 كيلوغرام. يعني الا ما خديناش الرقم الثالث مور الفاصله راه كيكونوا متساويين، اللي كنحطوهم هما واحد لا ماس ام. وعندي لا ماس دي زيليكترون صغيره بزاف، يعني الا قارنا لا ماس راه عطيتها لكم في الفقره الاولى، الا قارناها مع لا ماس دي زيليكترون يعني صغير، لا ماس دي زيليكترون صغيره بزاف من لا ماس دي بروتون وصغيره بزاف من لا ماس دي نوترون. دابا شنو كندير هنايا؟ كنجي هاد لا ماس دي زيليكترون بما انها صغيره بزاف يعني مهمله قدام نيغليجابل دوفون لا ماس دي بروتون دي نوترون، يعني كنضربوا عليها. شنو كيبقى لي؟ لا ماس ديال البروتون هي زد فوا ام بي اللي حطيناها ام و بلس زد فوا ام ان ام ان بلس ان، يعني لا ماس دي نوترون فوا ام ان. اذا قلنا ام ان كتساوي ام بي اللي حطيناها ام هي ان فوا ام. اذا هنايا هي زد بلس ان فوا ام، وهاد زد بلس ان شنو هي ا، هي النومبر دو ماس يعني النومبر دو نوكليون. بالتالي لا ماس د لاتوم شنو كتساوي ا، يعني لو نومبر دو نوكليون فوا لا ماس ديالهم. اذا شنو كنقولوا هنايا في هذه الحاله؟ كنقولوا لا ماس دو لاتوم اي كونسونطري دون سون نوايو، يعني بحال لا ماس د لاتوم كامله راه كاينه غير في الوسط ديالها، يعني في النوايو. اذا هنايا لي زيليكترون هنايا النوايو راه هاد لاتوم كامله لا ماس ديالها مجموعه في الوسط، يعني في النوايو ديالها. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد المعلومات اللي عطيناها على لاتوم. نتلاقاو في الفيديو الاخر باش نهضروا على لي زيليمون شيميك et la répartition électronique des électrons.